سياتل خلال 9 ساعات فقط. هذا هو العالم وفقا لأكابيون وبيتر ماسكوس، ملهم جديد للسرعة. أردت أن أصنع ما أظنه منتجات الطرقات المثالية، وفكرته هي نموذج أكابيون الأولي، سيارة ستنطلق من 0 إلى 500 كيلومتر بالساعة بأقل من 30 ثانية. وليحقق حلمه هذا على ماسكوس أن يرمي أفكاره التقليدية عن تصميم السيارة. تحاول أكابيون أن ترضي جميع النماذج التي نشأت عن العربات التي تجر بالأحصنة، ولذلك 4 عجلات، صحن على الجانب اليساري وآخرة ألترالايت المقاتلة ستوفر قوة بقدرة 800 حصان مستخدمة شاحن توربو بمحرك دراجة نارية بسعة 1.3 لتر، 500 كيلومتر بالساعة بقوة 800 حصان. عجلتا التوازن الخلفيتان تنطويان داخل الهيكل عندما تدخل أكابيون بسرعة عالية لتحقق أفضل كفاءة أيروديناميكية. الأمر الأكثر روعة في الأكابيون هو قوتها والمقاومة المنخفضة التي تسمح لها بالتسارع ب 500 كيلومتر بالساعة، وهذا يجعلها كسيارة تتسارع عند إشارة المرور. ولكن لتحقيق إمكانيات الأكابيون كاملة يظن ماسكوس أن علينا إعادة تصميم الطرقات نفسها. بينما تسير على الطرقات العادية بسرعة منخفضة، ستسير بسرعة عالية بمسارات مرتفعة مخصصة لها. ستعمل أكابيون بأنظمة مرور مختلفة تماما. النظام الوحيد هو نظام الطرقات العادي كما نعرفه اليوم، ونظام آخر ستعمل به المركبة نفسها على طريق سريع بين المدن الكبرى.